بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو. ما شاء الله، سبحان الله. لا شهد الله أنه لا إله إلا هو. سبحان الله، سبحان الله.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبحان الله سبحان الله. إن الدين عند الله الإسلام. ما شاء الله سبحان الله. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. ما شاء الله سبحان الله. إن الدين عند الله الإسلام. سبحان الله سبحان الله. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الله أكبر ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. ما شاء الله سبحان الله. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. ما شاء الله سبحان الله. فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ. ما شاء الله ما شاء الله. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا
الله. والله بصير بالعباد. ما شاء الله سبحان الله. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. ما شاء الله سبحان الله. وقل للذين أوتوا الكتاب. ما شاء الله سبحان الله. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. बहुत खूब بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ما شاء الله. والذي أخرج المرعى سبحان الله سبحان الله. فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ما شاء الله سبحان الله. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الله أكبر. ما شاء الله سبحان الله. بارك الله في صوتك. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ما شاء الله. بل تؤثرون الحياة الدنيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. ما شاء الله سبحان الله. قاری صاحب بہت خوب. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह हर साल हज़रत कारी साहब से अइम्मे हरमैन के लहजे में हम तिलावत सुनकर मशहूर हुआ करते थे, लेकिन इमसाल हज़रत को कहीं जाना है, वक्त हो चुका है,
اس لیے بعجلت ممکنہ آپ نے اپنی قرات مکمل فرمائی۔ اس کے سوا اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ ان سے مل کے مجھے رونا تھا، بہت رونا تھا، ان سے مل کے مجھے رونا تھا، بہت رونا تھا، تنگی وقت ملاقات نے رونے نہ دیا، خیر اب نہیں تو پھر کبھی۔ میں آپ حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ مغرب بعد سے لے کر کے آپ تک ایسے جمے بیٹھے ہیں، محسوس یوں ہوتا ہے کہ 2-4 شبنم کے قطرے نہیں، اگر شعلوں کی بھی بارش ہوتی رہے تو ڈٹ کر انشاءاللہ بیٹھے رہیں گے۔ اور آخر کیوں نہ ہو، آپ قرآن کی محبت میں بیٹھے ہیں، قرآن والے ہیں، اللہ کے نبی کے دیوانے اور شیدائی ہیں۔ آپ تو وہ ہیں کہ جنہوں نے وقت آنے پر اپنی کشتیاں جلا دی ہیں بہادری کا ثبوت دینے کے لیے۔ کیوں ہم کو ڈراتے ہو بفرے ہوئے طوفانوں، کیوں ہم کو ڈراتے ہو بفرے ہوئے طوفانوں، ہم نے تو سفینوں کو خود آگ لگا دی ہے۔ آپ قابل مبارکباد ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ امید یہ ہے کہ جس طرح سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ آخری پروگرام تک آپ یوں ہی بیٹھے رہیں گے، اور اٹھیں گے اس وقت جب دعا سے اپنا دامن بھر لیں گے، اس کے بعد ہی انشاءاللہ آپ اٹھیں گے۔